الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابل الباسط الحافل الرافي المعز المذل السميع البشير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العليم الغفور الشكور العلي الخبير الحفيل المحيط الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المميت المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقدر المقدم المؤخر الأول الآخر الفاضل الوالي المدالي الفر التواب المنتقم الأواب الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقصي الجميع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور.